السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم راح نتعرفوا على أسعار العملات الصعبة مقابل الدينار الجزائري لنهار اليوم 1 ديسمبر 2024. بالنسبة للدولار تقدر تبيع 100 دولار من 2,400,000 حتى 2,410,000، وإذا كانت عندك une somme كبيرة تقدر تبيعها ب2,420,000. وكي تشري عليهم نتايا تشري 100 دولار ب2,450,000. 100 أورو تبيعها ب2,550,000 حتى ل2,555,000، وإلا كانت عندك somme كبيرة فوق 5000 تقدر تبيعها ب2,560,000. كي تشري عليهم نتا تشري 100 أورو ب2,570,000. 100 pound تقدر تبيعها ب3,030,000 حتى ل3,040,000، وكي تشري عليهم نتا تشريها ب3,060,000. هذو كانوا أسعار العملات الصعبة مقابل الدينار الجزائري لنهار اليوم. قولوا لنا الأسعار عندكم في ولاياتكم شحال لحقوا اليوم، وشكرا.